توقعات أبراج شهر فبراير شباط 2019. برج الحمل من 21 آذار مارس إلى 20 نيسان إبريل. مادياً، أيام الحظ في هذا الشهر 4 و12 و19 و26. تغتنم في بداية الشهر فرصة تنقلك نقلة نوعية نحو تحسين وضعك المادي، وتعود لنقطة البداية في تنفيذ هدف تصر إصراراً كبيراً على الوصول إليه لأنه يحسن وضعك المادي، وتنجح في تحقيقه بعد بعض الصعوبات. وفي منتصف الشهر تحدث مفاجآت في حياتك المادية، ولكنها لن تكون غريبة عن توقعاتك، وقد تنجح في نقل بعض الملكيات لصالحك بعد أن حصل بشأنها خلافات أو نقاشات. رقم الحظ 9. مهنياً، الأيام الهامة والأكثر سعادة في هذا الشهر 1 و13 و15 و28. تنتهي المعاناة التي واجهتك، وتجد أمامك آفاقاً جديدة لتحسين وضعك المهني، ويقف بجانبك الحظ ويزيل الصعوبات من طريقك ويسهل خطواتك نحو النجاح. ولكن عليك عدم الاستسلام أمام أي واقع سلبي يفرض عليك في منتصف الشهر. انهض وقاومه مستعملا ذكاءك وقوة شخصيتك وقدراتك الذاتية كي تبتسم لك الحياة وتفتح أبواب النجاح، وتبدأ بتنفيذ مشروع جديد بعقلية اقتصادية ناجحة معتمدا على نفسك وقدراتك. اليوم الأفضل الثلاثاء. عاطفياً، العازب، إذا كنت من مواليد العشرية الأولى من 21 وإلى 31 من مارس، سوف تشعر لأول مرة بالحب الحقيقي يدخل قلبك ويضيء عقلك ويجعل لحياتك معنى مختلف، وتزداد متانة علاقتك بالحبيب خلال هذا الشهر، وتكتشفا أنكما متوافقين في كثير من الأمور، وتقرر البدء بالتهيئة للارتباط. أما إذا كنت من مواليد العشرية الثانية من 1 وإلى 10 من إبريل، الغيرة الشديدة على الحبيب والشك الغير مبرر يهدد مستقبل علاقتك العاطفية، وقد تجد أن علاقتك العاطفية مع الحبيب في طريقها إلى الانهيار. ربما مصلحتك تتطلب عدم تدعيم تلك العلاقة لأنها على وشك الفشل. أما إذا كنت من مواليد العشرية الثالثة من 11 وإلى 20 من إبريل، تجد أن أحاسيسك وشعورك نحو الحبيب باتت تضعف لتردده بالارتباط، وتفكر بمستقبلك فتقرر الزواج من شخص آخر، وربما تتعرض لغرام مفاجئ بعد أن تتخلص من مخاوفك التي عشتها نتيجة علاقة عاطفية فاشلة. المتزوج، تعيش هذا الشهر انسجاماً عاطفياً واستقراراً نفسياً، وتخطط مع الشريك لوضع طرق ناجحة لتأمين وسائل تحقيق طموح الأسرة، وتتذكر حالات الرومانسية التي عشتها معه فتتقرب منه أكثر، ويكون الحب والتفاهم عنوان حياتكما، وتقرر تحقيق هدف مهم. وقد تجد في منتصف الشهر مفاجأة سارة غير متوقعة وغريبة من نوعها يقدمها لك الشريك في تجمع عائلي، فتكتشف عمق ونجاح العلاقة العاطفية بينكما. برج الثور، من 21 نيسان إبريل إلى 20 آيار مايو. مادياً، أيام الحظ في هذا الشهر 5 و12 و19 و27. تكون طيب القلب أكثر من اللزوم في تسوية أمر مادي مع أحد الأقرباء. لا تأخذ كل شيء بحسن نية، ولا تقدم كثيراً من التنازلات، واتخذ القرارات التي تستطيع من خلالها زيادة دخلك المادي وتحسين وضعك المعنوي. وقد تبني بالخيال في منتصف الشهر كثيراً من المشاريع والأعمال لتحسين وضعك المادي، وتحاول إقناع نفسك بأنك ناجح
ولكنك على أرض الواقع لا تحقق شيئاً. انهض وكن عملياً ولا تستسلم للأوهام، لأن الحياة الناجحة تحتاج للتعامل مع الواقع بجدية. رقم الحظ 6. مهنياً، الأيام الهامة والأكثر سعادة في هذا الشهر 3 و11 و17 و27. تحاول تغيير اتجاهاتك في كل المجالات على نحو جديد يرضي طموحك، وتبحث عن ذلك في الطريق الخاطئ، بينما الطريق السليم أمامك. وربما تمر في منتصف الشهر بمرحلة متميزة من مراحل حياتك المهنية، فإذا وجدت نفسك في وضع مهني معقد في العمل، فلا تلجأ إلى إيجاد المخرج عن طريق الحيلة. وإذا كنت مخطئاً، صحح خطأك، لأن الفرصة موجودة أمامك. وهذه الفترة تحتاج للصبر والتريث في تنفيذ أي مشروع. أجل أعمالك وابتعد عن توقيع أي عقد أو أوراق رسمية حتى بداية الشهر المقبل. اليوم الأفضل الجمعة. عاطفياً، العازب، إذا كنت من مواليد العشرية الأولى من 21 وإلى 30 من إبريل، تعيش القلق من علاقة عاطفية طال أمدها دون بصيص نور يشير أن نهايتها الارتباط. أعد النظر فيها واحسم أمرها كي تستطيع أن تبدأ من جديد، لأنك أمام حب حقيقي يحتاج لرعايتك. أما إذا كنت من مواليد العشرية الثانية من 1 وإلى 10 من مايو، سوف تتعرض للضغط من أجل الابتعاد عن الحبيب، وتحاول التمسك بحبك وتنجح رغم الصعوبات، وتعيش قمة الحب والإخلاص معه، وتقرر التمرد ومواجهة كل من يقف في طريق حبكما وارتباطكما. بينما إذا كنت من مواليد العشرية الثالثة من 11 وإلى 20 من مايو، تنتهي مرحلة الفراغ العاطفي بعد أن تلتقي بشخص مميز وجدي، تعيش معه الصداقة التي تتطور للحب، فتطلق العنان لمشاعرك، وتختلط أحاسيسك بين الحزن والفرح، وتجد من يشاركك في عواطفك، وتدخل عالم الحب. المتزوج، في الأسبوع الأول من الشهر تقبل سير الأمور العائلية كما تأتي، ولا تترك نزعتك الاستقلالية سبباً في نزاع مع الشريك، وسوف تعيش الغرام المتجدد معه وكأنك تقع في الحب لأول مرة. ربما تكون في الأسبوع الثاني من الشهر أمام عدة أمور تتعلق بمصير الأسرة وسعادتها، بالإضافة إلى اجتماع عائلي لاتخاذ خطوات جادة لتأمين مستقبل أحد أفراد الأسرة ومساعدته باختيار الطريق السليم. وفي الأسبوع الثاني تواجه جدلاً داخل الأسرة حول عدة مواضيع تتعلق باحتياجاتها، لا توافق على الأمر الذي يتطلب أموالاً قد ترهقك مادياً. برج الجوزاء، من 21 آيار مايو إلى 21 حزيران يونيو. مادياً، أيام الحظ في هذا الشهر 2 و10 و20 و26. أحداث متتالية تؤكد أن استغلال الآخرين لك وتقصير الحظ معك يأتي من ضعفك أولاً. تحتاج لإيقاظ مكامن قواك الذاتية التي طالما تمتعت بها كي تتحسن أمورك المادية، وقد تخطئ في منتصف الشهر بتقدير نتائج مشروع يدر عليك أموالاً مادية. لا ترتبك، لأن ما حصل قد حصل، وهناك دائماً مجال لإصلاح أي خطأ. أعد النظر في أسباب انخفاض وضعف المردود المادي، واتخذ الترتيبات اللازمة لزيادة دخلك المالي. رقم الحظ 5. مهنياً، الأيام الهامة والأكثر سعادة في هذا الشهر 5 و14 و18 و28. تواجهك في بداية الشهر بعض الصعوبات المهنية، وتحاط بأمور تحتاج للحكمة. لا تقدم أي تنازل، وكن حازماً في تنفيذ قراراتك، واستمر في توجهاتك العملية والمهنية، وسوف تنتهي مرحلة الاستسلام والضعف واللامبالاة، وتقرر أنه لا شيء يمكن أن يقف حائلاً أمام نجاحك وتقدمك المهني، وتبدأ بالتحرك بالاتجاه الصحيح، وسوف تحصل على منصب جديد أو مهمة جديدة تؤهلك لتنفيذ أفكارك وآرائك.
وتقترب من الوصول إلى هدف سعيت من أجله طويلاً. اليوم الأفضل الأربعاء. عاطفياً العازب. إذا كنت من مواليد العشرية الأولى من 21 وإلى 30 من مايو، تفتح ذراعيك للحب وتكون مبالغاً في التعبير للحبيب عن شعورك، وشديد التركيز على أن تكون نهاية علاقتك الارتباط، فتقرر مع الحبيب الزواج، ولكنكما تواجهان بعض الاعتراضات من الأهل ما تلبث أن تزول نتيجة الحوار. أما إذا كنت من مواليد العشرية الثانية من 1 وإلى 10 من يونيو، تعيش صراعاً حقيقياً بين العقل والعاطفة، بين حبك الذي يحتاج لرعاية وبين واجباتك نحو أسرتك التي تعتمد عليك، وتجد تدخلاً وضغطاً من الأهل من أجل الارتباط بمن تحب. بينما إذا كنت من مواليد العشرية الثالثة من 11 وإلى 21 من يونيو، تشعر بأهمية الارتباط وتعيش العلاقة الرومانسية والحب الساحر والحياة المتجددة والسعيدة، يظللها الحب والأمان، وينتهي الروتين والجمود الذي رافق حياتك الماضية، وتتأكد أن الحبيب هو عالمك وحبك الحقيقي. المتزوج. يغمرك الشريك بحبه وحنانه وبالمفاجآت السعيدة والأوقات الساحرة، ولكنك بعيد عنها. حاول أن تدخل الفرح إلى قلبه بأي طريقة كانت، لأنه بأمس الحاجة لذلك. أما في الأسبوع الأخير من هذا الشهر، تكون أمام حدث سعيد ومفاجأة يعدها لك الشريك، تجعلك في منتهى السعادة والامتنان. برج السرطان. من 22 حزيران يونيو إلى 22 تموز يوليو. مادياً، أيام الحظ في هذا الشهر 1 و11 و19 و26. تحاول الهروب من مواجهة الواقع المادي الصعب والذي يتطلب جرأة وشجاعة لتحسينه، وتنسى أن أكثر الناس مع مصالحهم ولو اضطروا أن يخونوا أصدقائهم. كن جريئاً في مواجهة من ظلمك، وضع أمامه الحقائق التي تجعله يشعر بالخجل من نفسه ومن تصرفاته وسلوكه، ولا تدع أموالك تضيع. وربما تكون في منتصف الشهر أمام خيارات كثيرة لتحسين وضعك المادي، ولكنها تحتاج للدراسة المستفيضة والاستشارة الخبراء والمختصين. تريث في اتخاذ أي قرار يتعلق بالأمور المادية حتى نهاية الشهر. رقم الحظ 2. مهنياً، الأيام الهامة والأكثر سعادة في هذا الشهر 7 و13 و18 و26. بعض الصعوبات المتوقعة تقف حائلاً أمام طموحك وأهدافك، وستتجاوزها بعد منتصف الشهر بفضل قوة إرادتك وصبرك ومساعدة أسرتك، ثم تدخل في فترة من الأعمال الهامة والمنسجمة مع طموحك، وتتبدد الغيوم التي عكرت عليك حياتك في السابق، وتتاح لك ظروفا مناسبة لاتخاذ قرارات ناجحة على الصعيد المهني، وبتنفيذها تصل إلى أهدافك وطموحك. اليوم الأفضل الاثنين. عاطفياً العازب. إذا كنت من مواليد العشرية الأولى من 22 يونيو وإلى 1 من يوليو، تلتقي بأحد الأشخاص الذي كنت تحبه ببراءة منذ الصغر، وبعد استرجاع الذكريات يتجدد الحب، ولكن بنضوج وهدف واضح يقودكما إلى الارتباط. أما إذا كنت من مواليد العشرية الثانية من 2 وإلى 11 من يوليو، تخفي أحاسيسك ومشاعرك عن شخص معجب بك منذ فترة ويحاول التقرب منك، ولا تعرف كيف تعترف له بحبك. حاول أن تجعل أحلامك تنطلق من الواقع، ولا تقف مشدوها ومستغربا من جرأته وفي طريقته بالتعبير عن مشاعره وحبه، لأن ذلك بداية حب جديد. بينما إذا كنت من مواليد العشرية الثالثة من 12 وإلى 22 من يوليو، تنجح في إعطاء درس مهم لمن خانك وحاول استغلالك رغم ما قدمت له من حب وإخلاص ومساعدة،
وقد تلتقي في نهاية الشهر بالشخص الذي يحرك أحاسيسك ومشاعرك وينسيك تجربتك العاطفية المؤلمة السابقة وتعيش تجربة جديدة. المتزوج: يمر الشريك بفترة صعبة ويشعر بعدم اهتمامك به ويعيش العزلة وأنت الوحيد القادر على إخراجه منها، وفي منتصف الشهر تعيش مرحلة جديدة وتغير كثيرا من توجهاتك، حيث يكون طموحك هو الشاغل الأساسي، ولكن الشريك ينتظر منك الكثير وحياته متعلقة بك وأنت تنشغل عنه بأمور ليست جوهرية. أعطه الاهتمام اللازم. برج الأسد: من 23 تموز يوليو إلى 22 آب أغسطس. مادياً: أيام الحظ في هذا الشهر 4 و12 و20 و26. ربما يكون أمامك عرض من أحد الأشخاص لحل أزمة مالية تواجهك. ارفضه لأن هدفه استغلالك تحت ستار المساعدة، لأنك ستكون قبل نهاية الشهر أمام فرصة ذهبية لتحسين وضعك المادي. اغتنمها دون استشارة أحد، لأنها سوف تنقلك نقلة نوعية إلى الأمام، وسوف تحقق أمنية مادية كانت بالنسبة لك حلما صعب المنال. ولكن كن حذراً وواعياً لبعض الأمور المادية التي تحاول حلها ولو على حساب عملك وصحتك، ولا تنسى أن تتقي شر من أحسنت إليها. رقم الحظ 1. مهنياً: الأيام الهامة والأكثر سعادة في هذا الشهر 1 و10 و19 و27. تحدث في هذا الشهر أشياء عظيمة وكبيرة في حياتك المهنية تجعلك تشعر بالفخر والراحة النفسية، وتكون أمام فرص جديدة وهامة لتحقيق أحلامك المهنية وأمنياتك، حيث تتمكن من النجاح في عدة ميادين، وترتب أمورك وترمم ما تهدم في بناء حياتك خلال الفترة الماضية، وتحقق هدفاً هاماً يساعدك في إنجاز كثير من المشاريع المتوقفة لأسباب متعددة. اليوم الأفضل الأحد. عاطفياً: العازب: إذا كنت من مواليد العشرية الأولى من 23 يوليو إلى 1 من أغسطس، الحب يبعدك عن رؤية الحقائق والتمييز بين الصحيح والخاطئ. كن حذراً ولا تدمر مستقبلك من أجل حب غير معروف النهاية، ولا تكن مستسلماً وضعيفاً أمام الحبيب كي تبني علاقتك العاطفية على أساس متين. وأعد النظر في علاقتك معه وادرس إيجابياتها وسلبياتها، وحاول تقييمها وفق متطلبات مستقبلك وما تريد. أما إذا كنت من مواليد العشرية الثانية من 2 إلى 12 من أغسطس، تتعرض لتجربة عاطفية جديدة ومثيرة للجدل، حيث يعرض عليك أحد الأصدقاء القدامى الزواج، وهو يعلم أنك خرجت من صدمة عاطفية مؤخراً، فتقف حائراً. بينما إذا كنت من مواليد العشرية الثالثة من 13 وإلى 22 من أغسطس، علاقتك العاطفية مع الحبيب بين مد وجزر، لأنك لا تستطيع التخلي عن قناعاتك وأخلاقياتك مهما حاولت. فكر بمستقبلك العاطفي وكن جريئاً في مواجهة الحبيب، وضع النقاط على الحروف. المتزوج: تنغمس بالعمل وتنسى واجباتك نحو الشريك الذي يكون بحاجة إليك أكثر من أي وقت مضى، وتشهد حياتك العاطفية التناقضات، وتزداد واجباتك العائلية والمهنية، ولا تستطيع التوفيق بينهما. اعلم أن الاستقرار الأسري يتطلب منك أن تفهم الشريك أكثر، وأن تكون حكيماً في معالجة أمر تختلف عليه العائلة. وقد تعيش في منتصف الشهر فتوراً عاطفياً مع الشريك وقلق داخل الأسرة بسبب أزمة مادية لا تلبث أن تزول، ومع ذلك تجد أن الشريك يقف معك في أزمة معقدة وتقابله بالتقدير والثناء، وتكون معه أكثر صفاءً، وهذا سيسعده وسيجعله أكثر عطاءً وحباً. برج العذراء: من 23 آب أغسطس إلى 22 أيلول سبتمبر. مادياً: أيام الحظ في هذا الشهر 5 و11
و22 و28. تعيد النظر بأمورك المالية في مطلع الشهر، وتضع أسلوباً جديداً لعملك وتبدأ بتنظيمها متجاوزاً الفوضى والعقبات التي اعترضتك في السابق، وتجد الحلول الناجحة للأزمات المادية التي تمر بها، وتختار الطريق السليم لنجاحات مادية مرتقبة ولتحويل كل السلبيات إلى إيجابيات. وفي منتصف الشهر تفتح أمامك أبواب النجاح، وتجد الخير والرزق أينما وكيفما اتجهت، وقد تكسب الأموال من طرائق ووسائل عدة، ولكن عليك الحذر من عراقيل يضعها أحد الأقرباء من الدرجة الأولى في طريقك. رقم الحظ 5. مهنياً، الأيام الهامة والأكثر سعادة في هذا الشهر 5 و9 و18 و24. تتلقى اتصالات من خارج بلدك تؤكد لك تأمين فرصة عمل تساعدك على تحقيق طموح كافحت من أجله طويلاً، وتنتهي الأزمة المالية التي تتعرض لها فتشعر بالسعادة، ولكن في الوقت نفسه تجد أنك تقف على مفترق الطرق وتنظر بإرادة التغيير لما يجري حولك من أمور، وتحاول أن تقيم الأحداث لتكتشف الطريق الصحيح، فتقرر عدم السفر وتعيش فترة تجدد وانطلاق في آفاق العمل المثمر، وتنجح نجاحاً أكبر من المتوقع، حيث تبرهن على طاقتك المتجددة وذكائك الذي تستغله في قيامك بمشاريع منتجة. اليوم الأفضل الأربعاء. عاطفياً، العازب، إذا كنت من مواليد العشرية الأولى من 23 أغسطس إلى 1 من سبتمبر، تظن أن الحب لعبة وأنك تتقنها، وهذا سيجعلك تخسر كثيراً من الفرص للارتباط. وفي منتصف الشهر تجمد عواطفك نحو الحبيب، وتعيش الصراع بين إخلاصك له وبين حب جديد يدخل إلى قلبك. تصرف بحكمة واتخذ قرارك بهدوء وعقلانية. أما إذا كنت من مواليد العشرية الثانية من 2 وإلى 12 من سبتمبر، تكون بحاجة إلى الحرية، ولا تستطيع تحمل أن يمتلكك أحد، لكنك قادر على التعامل مع المعجبين بمرح وروح المغامرة، وربما تبدأ في منتصف الشهر بعلاقة عاطفية جديدة وتتمنى أن تصل إلى الارتباط. بينما إذا كنت من مواليد العشرية الثالثة من 13 وإلى 22 من سبتمبر، سوف تعيش الأحلام البعيدة عن الواقع ولا تعرف ماذا تريد، ويفتح أمامك باب العشق والحياة الرومانسية في الأسبوع الثاني من الشهر، فتتردد. المتزوج، سوف تصمد أمام مغريات حبيب قديم دون أن تقع بالخطيئة وتكون مرتاح الضمير، ولكنك تجد صعوبة في الالتزام والإخلاص للشريك، وتبحث عن الحرية وتراوغ للوصول إلى أهدافك في حياة عاطفية متغيرة، ولكن ذكاء الشريك يبعث فيك أحاسيس ومشاعر كانت نائمة، ويجعلك تعيش الانسجام العاطفي والفكري والتوافق العاطفي والروحي معه، مما يؤسس لبناء أسرة ناجحة في أجواء من الحب والتفاهم. برج الميزان، من 23 أيلول سبتمبر إلى 22 تشرين الأول أكتوبر. مادياً، أيام الحظ في هذا الشهر 6 و16 و22 و25. تسعى لتحقيق وضع مادي أفضل أو الحصول على عمل أفضل لزيادة دخلك المادي، بالرغم من وجود بعض الصعوبات التي قد تتعرض لها في بداية الشهر. تذكر بأنك تملك القدرة اللازمة لإزاحة الحواجز من أمامك ولتحقيق طموحك المادي، رغم محاولة بعض المقربين الوقوف ضد خططك المادية وأعمالك الاستثمارية، ولكن حذرك ومعرفة ما يدور حولك من أمور سيخرب قصدهم ويرد كيدهم. ابدأ بتنفيذ مشروعك الذي خططت له طويلاً وسيدر عليك أموالاً جيدة. رقم الحظ 6. مهنياً، الأيام الهامة والأكثر سعادة في هذا الشهر 2 و9 و17 و24. تنتابك قوة غير محدودة، وتكون أمام كثير من الطموح والرغبة لصنع أشياء متميزة،
يتحدث عنها الجميع، لدرجة أنك تشعر بالغرور، ولكنك تواجه تحديات مهنية وعملية، وتبحث عن وسائل التصدي لها وتنتصر عليها في منتصف الشهر بإرادتك القوية ومساعدة أحد الأصدقاء، فتقدر متعة النجاح وتحمل أفكاراً جديدة بناءة ومميزة تقودك للسير في طريق العمل المثمر. حاول تطبيقها بالتدريج مستعيناً بأحد أفراد الأسرة، واستمع لآرائه وأفكاره. اليوم الأفضل الجمعة. عاطفياً العازب، إذا كنت من مواليد العشرية الأولى من 23 سبتمبر إلى 2 أكتوبر، تجد أنك محاطاً بالإعجاب، لكنك تبحث عن الحب الحقيقي الذي يسمو بتفكيرك وأحاسيسك، وترفض تلك العلاقات العاطفية المبتذلة باسم الحب. وقد تفتح قلبك للحب بحذر في منتصف الشهر، وتستقبل من يطرقه بكل هدوء وعقلانية. أما إذا كنت من مواليد العشرية الثانية من 3 وإلى 12 أكتوبر، ربما تأسف على حب حاولت أن تعطي فيه كل ما تملك من أحاسيس ومشاعر لم يقدرها الحبيب. لا تندم على الحب الضائع، وتوقع في منتصف الشهر حبا جديدا يدخل إلى قلبك وينسيك الحب الأول. بينما إذا كنت من مواليد العشرية الثالثة من 13 وإلى 22 أكتوبر، تكون سعيداً لكثرة المعجبين حولك، وترضي غرورك للتعويض عن جراح قديمة في داخلك، مع أن قلبك متجه لاتجاه واحد فقط. وقد تعيش أجواء الحب الرومانسي في نهاية الشهر، وتبدأ مع الحبيب تأمين متطلبات الارتباط دون أي عقبات. المتزوج، تبتعد عن حياتك الطبيعية داخل الأسرة، وتعيش أجواء اجتماعية لا تناسبك، وهذا يجعل الشريك يبتعد عنك بعواطفه ويؤدي لأزمة في علاقتك معه. الوضع يتطلب منك مزيدا من الجرأة والصراحة معه ومع نفسك، وأن تكون على قدر كبير من المسؤولية. وفي الأسبوع الثالث من الشهر تعيش مع الشريك وضعا اجتماعيا وأسريا متميز، ويتطور الحب بينكما إلى العشق، ولكن عليك الابتعاد عن المغريات السطحية والتي تؤثر سلبيا على علاقتك معه. برج العقرب، من 23 تشرين الأول أكتوبر إلى 22 تشرين الثاني نوفمبر. مادياً، أيام الحظ في هذا الشهر 2 و8 و18 و25. تنتهي فترة الاستسلام، وتنفض عنك غبار الماضي، وترتاح نفسيا وتفكر بهدوء، وتجد أمامك أكثر من فرصة لتسير بطريق العمل والثروة، ولكن عليك معالجة بعض المواضيع المادية والعملية الضرورية والمستعجلة، ويتوجب التنفيذ دون تباطؤ كي تتفادى أي تعقيد قد ينشأ في المستقبل، حيث يكون أمامك في بداية الأسبوع الثالث عدة خيارات لتحسين وضعك المادي، وستنجح إذا استطعت توزيع وقتك وجهدك بشكل متوازن مع متطلبات المرحلة. حاول أن تختار العمل الذي ينقلك ماديا نقلة نوعية بالتدريج. رقم الحظ 9. مهنيا، الأيام الهامة والأكثر سعادة في هذا الشهر 8 و15 و19 و28. تميل إلى الهدوء والتفكير المنطقي والجدي، وتبدأ المشاكل التي تراكمت عبر الفترة الماضية بالزوال تدريجيا، وتقوم بالإنتاج المثمر في المجال العملي والمهني، وتحقق نجاحا مهنيا أكبر ومرتبة أعلى، وتحصد الخير والنجاح لما زرعت من أعمال حسنة، وتضع منهجا لتزرع للمستقبل، ولكن احذر من الطيبة الزائدة في عملك. وربما تواجهك بعض الصعوبات في عملك في الأسبوع الأخير من الشهر، ولكنك ستجتازها بنجاح وبأقل جهد ممكن إذا استخدمت ذكائك وقدراتك المهنية والفكرية. اليوم الأفضل الثلاثاء. عاطفياً العازب، إذا كنت من مواليد العشرية الأولى من 23 أكتوبر وإلى 1 نوفمبر،
تراجع في أمورك العاطفية وانسحاب من علاقة حب بدأتها منذ فترة قصيرة. أنت تعيش الحب بدون ضوابط وبشكل خاطئ، وربما يقود ذلك إلى الخطيئة. فكر بمستقبلك وضع حدوداً كي لا تتهور. أما إذا كنت من مواليد العشرية الثانية، من 2 وإلى 12 من نوفمبر سوف تعيد النظر بتصرفاتك وتعتمد طريقة مختلفة في التعامل مع الحبيب، مستفيداً من دروس الماضي وتعيش الحب الواعي. بينما إذا كنت من مواليد العشرية الثالثة، من 13 وإلى 22 من نوفمبر سوف تزول فترة الفشل في العلاقة العاطفية والتجارب المؤلمة التي جعلتك حذراً من الوقوع في الحب من جديد. ولكنك قد تعيش الحب الحقيقي في نهاية الشهر. المتزوج، تعيش صراعاً خفياً بين حبك وإخلاصك للشريك وبين انبهارك وميلك لشخص تقابله صدفة، وتمر بلحظات من التمرد والغضب وتبحث عن أشياء تنقصك، متخطياً القيود الاجتماعية، ولكنك تحاسب نفسك نتيجة أمر يحدث في منتصف الشهر، فتقوم بحوار إيجابي مع الشريك وتضع خططاً معدلة من أجل هدف مشترك، مما يؤدي إلى انسجام تام في علاقتك العاطفية معه. برج القوس، من 23 تشرين الثاني نوفمبر إلى 22 كانون الأول ديسمبر. مادياً، أيام الحظ في هذا الشهر 7 و14 و21 و26. تنتهي فترة الضعف والأزمات المادية، وتجد أمامك في منتصف الشهر أكثر من فرصة لتنتقم من الظروف الصعبة التي مررت بها ولتسير في طريق النجاح. وعليك التفكير في المستقبل، لأن الأمور لن تسير معك دائما بنجاح، وادخر بعض المال لأي طارئ كي تكون آمنا في الظروف الصعبة. والحذر مطلوب في كل خطوة تخطوها، لأن الحظ في هذه الفترة قد يعاكسك، وتستطيع تخفيف الآثار السلبية لأعمالك المادية عن طريق العقل. وتصعد سلم النجاح في الأسبوع الثالث من الشهر، متخطيا كل الصعوبات بكل ثقة وتحدي. رقم الحظ 3. مهنيا، الأيام الهامة والأكثر سعادة في هذا الشهر 3 و9 و16 و24. تتخلص في مطلع الشهر من ورطة مهنية شائكة تسيء لنزاهتك ومصداقيتك بسبب بعض الصداقات التي لم تجني منها إلا التعب والمشاكل، وسوف تثبت أنك فوق الشبهات وتنال احترام الجميع، وتبدأ بالتخطيط لتدمير أي فشل تتعرض له، وتشعر بالسعادة الحقيقية في كل خطوة تقودك إلى ارتقاء سلم النجاح. ولكن قد تكون قلقاً من أن تضيع منك فرصة هامة تتنافس عليها مع أحد الأشخاص. كن هادئاً وصبوراً وستحصل عليها بإذن الله. اليوم الأفضل الخميس. عاطفياً، العازب، إذا كنت من مواليد العشرية الأولى، من 23 نوفمبر إلى 2 من ديسمبر، أزمة عاطفية مع الحبيب في طريقها للحل، لأن الظروف تجعله يقتنع بأنه على خطأ وأنك على صواب. كن على طبيعتك وابتعد عن المبالغة في قدراتك، واعلم أن أقصر طريق لنجاح علاقتك مع الحبيب هو الصدق. أما إذا كنت من مواليد العشرية الثانية، من 3 وإلى 12 من ديسمبر، تعيش حبا غير متكافئ يرفضه العقل ويقبله القلب، ولكن لن تستطيع تحمله طويلا، لأنك سوف تشعر بالملل من العلاقات العابرة والغير متوازنة، وتجتاحك رغبة في الارتباط. بينما إذا كنت من مواليد العشرية الثالثة، من 13 وإلى 22 من ديسمبر، سوف تفقد السيطرة على عواطفك وتقدم الكثير من التنازلات الغير ضرورية للحبيب، ولكنه يبقى على طبيعته التي لا تناسبك والتي لم تقودك للارتباط. فكر بعقلانية وخذ قرارك السليم. المتزوج، تعيش حالة من الضياع العاطفي وتترك الأمور للزمن دون أن تكون فاعلا بمجرياتها، وتتأزم العلاقة مع الشريك بسبب بعض المشاكل المادية والغيرة والشك،
وتتألم من تصرفاته التي تبدو وكأنها ضدك. حاوره بالأمر، فستتأكد أن دوافعه هي قناعته أنه يعمل لمصلحتك، وتزول كل الخلافات في نهاية الشهر بسبب الحب الكبير الذي يجمعكما. برج الجدي، من 23 كانون الأول ديسمبر إلى 22 كانون الثاني يناير. مادياً، أيام الحظ في هذا الشهر 5 و15 و20 و25. تتجاوز بعض الظروف المادية السلبية والأمور المالية المعقدة بفضل ذكائك وقوة إرادتك، وتستطيع قلب الموازين لمصلحتك، ولكن احذر من الإسراف المالي على الكماليات والأشياء الغير ضرورية. وقد تجد أمامك في مطلع الشهر صفقة مغرية وأرباحها كبيرة. ادرسها بمساعدة الخبراء، فربما يكون فيها الخير لك، أو ربما تجد أن وراءها عملية نصب واحتيال. فالحذر الشديد مطلوب في هذه الفترة كي تضع قدماك على الطريق الصحيح، متحدياً كل من يقف بطريقك. رقم الحظ 8. مهنياً، الأيام الهامة والأكثر سعادة في هذا الشهر 4 و16 و22 و26. تتوقف في بداية الشهر عن التعامل بمثالية مطلقة مع الأحداث، وتعود للواقعية وتخوض تجربة مختلفة ومتميزة تقودك إلى النجاح، وتمر بأفضل الأوقات، وتمحي كل الأخطاء المهنية، وتصفي كل الخلافات السابقة مع زملاء العمل، وتفتح صفحة جديدة ترسم عليها خطوط مسارك الجديد في المجال المهني. وقد تكون في منتصف الشهر أمام أمر هام يزيد من مسؤولياتك ويغير مجرى حياتك المهنية إلى الأفضل، ويقربك من تنفيذ إحدى طموحاتك، وذلك بعد أن تجري تعديلات هامة لتحسين وضعك المهني، وتقوم بمبادرة مهنية ناجحة تثير اهتمام الرؤساء وتقديرهم، وتفتح أمامك طريق الترقية وتحسين وضعك المادي. اليوم الأفضل السبت. عاطفياً، العازب، إذا كنت من مواليد العشرية الأولى من 23 ديسمبر وإلى الأول من يناير، ربما تبتعد عن الحبيب وتخف جذوة عواطفك، وتختار طريقاً جديداً لتأمين مستقبلك المهني والعاطفي. أما إذا كنت من مواليد العشرية الثانية من 2 وإلى 11 من يناير، سوف تكثر من اللقاءات الاجتماعية والمرح، ولا تضع في ذهنك البحث عن علاقة جدية، وتكتفي بالصداقة لتحل مكان الحب. بينما إذا كنت من مواليد العشرية الثالثة من 12 وإلى 22 من يناير، تكون عواطفك صادقة وعميقة تجاه أحد الأقرباء، ولكن قلبه مشغول بشخص آخر. وفي منتصف الشهر تعيش لقاءات اجتماعية ناجحة، وتكون صداقات سطحية، وتعيش أحلاما وأمنيات تعوضك عن الحب الذي تعيشه بدون أمل. المتزوج، تنعم بالحب والدفء مع الشريك، وهذا يساعدك على الإبداع في أمر ما، وتعيش معه أحداثا سعيدة تجعلكما في قمة السعادة، وتزداد واجباتك العائلية، وتوفق بينها وبين حياتك المهنية، ولكن حدثاً ما يجعلك تفكر بإيجاد مصدر آخر للدخل المالي. برج الدلو، من 23 كانون الثاني يناير إلى 19 شباط فبراير. مادياً، أيام الحظ في هذا الشهر 4 و10 و17 و26. تطفو على السطح مشكلة مادية قديمة كانت مستعصية على الحل، وتجد أن مصلحتك تأتي بوضع حد نهائي لها حتى ولو قدمت بعض التنازلات. وقد تكون في منتصف الشهر أمام معطيات جديدة تجعلك تندفع بإيمان وثقة لصنع أشياء كثيرة ولتغيير ظروفك المادية والعملية إلى الأفضل، حيث تستعد للدخول في عمل أو استثمار. حاول تحطيم الحواجز دون القفز فوق الواقع كي تصل إلى تحسين وضعك المادي، لأن تلك الفترة غنية بالأحداث الهامة التي تضعك على طريق الثروة. رقم الحظ 4. مهنياً، الأيام الهامة والأكثر سعادة في هذا الشهر 2 و9
و18 و24. تكون في بداية الشهر متسرعاً في قراراتك لتغير كل شيء في حياتك، وتبحث بلهفة وتصميم عن طرق جديدة لنجاح أعمالك، وتقوم ببعض المحاولات وبكثير من التفكير. دافعك هو القلق من المستقبل والمجهول وعدم الثقة بالناس، وربما تدلك حاستك السادسة على وجود وضع معقد في المجال المهني والعملي، فتستبق الأحداث وتعرف كيف تواجهها بحكمة وذكاء، وتنجو من دفع ضريبة أخطاء ارتكبها غيرك، وتصب جهدك لبلوغ درجة أعلى، هادفاً جعل الآخرين يعترفون بأنك شخص متميز. ولكن عليك التمييز بين الأحلام الكبيرة والواقع. اليوم الأفضل السبت، عاطفياً العازب. إذا كنت من مواليد العشرية الأولى من 23 يناير إلى 1 من فبراير، تعيش بأحاسيسك وعواطفك مع الحبيب، ولكن وبينما أنت في قمة الحب والإخلاص له، تكتشف خيانته واستهتاره بعواطفك وتتردد بمواجهته. لا تنزعج، لأنك قد تعيش في منتصف الشهر تجربة حب جديدة بعمق، وتكتشف سطحية علاقتك السابقة. أما إذا كنت من مواليد العشرية الثانية من 2 إلى 10 من فبراير، سوف تنساق وراء عواطفك دون تفكير، وتضرب عرض الحائط بكل الأعراف والعادات التي ترفضها، وتتحدى كل شيء من أجل حبك، وسوف تنتصر رغم الصعوبات. بينما إذا كنت من مواليد العشرية الثالثة من 11 وإلى 19 من فبراير، سوف يدخل الحب إلى قلبك من أول نظرة، وتحلق في عالم من الأحلام والسعادة. كن واقعياً وادرس علاقتك العاطفية بهدوء، وأوجد التوازن بين العقل والقلب. المتزوج يلعب الشريك دورا أساسيا في رفع معنوياتك، ويبرهن على قوة إخلاصه وتضحيته، ويقف بجانبك بأزمة مادية تتعرض لها، ويقدم مبادرات طيبة تنهي الروتين وتدخل التجدد إلى علاقتكما، وتجعل حياتكما أكثر سعادة. ولكنك تشعر بحاجة للعزلة والابتعاد عن الأجواء الاجتماعية، ولكن حدثاً سعيداً يقلب الأمور ويقودك إلى التطرف في العلاقات الاجتماعية. برج الحوت، من 20 شباط فبراير إلى 20 آذار مارس. مادياً، أيام الحظ في هذا الشهر 1 و8 و21 و27. تتلاحق الأحداث وتلعب دوراً هاماً في حياتك العملية، وتحظى بإمكانات مادية لتنفيذ مشروع كان حلماً، وتسيطر عليك فكرة التغيير الجذري بحياتك، فتنطلق من الواقع واثقاً من نجاح خطتك لاستثمار أموالك كي تحسن دخلك المادي، ولكن لا توافق على أي طرح من أحد الأقارب في موضوع شراكة، لأنه لن يكون إيجابياً بالنسبة إليك، وقد يحاول بعض المقربين الوقوف ضد خططك المادية وأعمالك الاستثمارية، ولكن حذرك ومعرفة ما يدور حولك من أمور سيخرب قصدهم ويرد كيدهم. ابدأ بتنفيذ مشروعك الذي خططت له طويلاً، وسيدر عليك أموالاً جيدة. رقم الحظ 7. مهنياً، الأيام الهامة والأكثر سعادة في هذا الشهر 2 و11 و17 و24. أينما اتجهت فالنجاح حليفك، حتى ضعفك يتحول إلى قوة، وضياعك الفلسفي يتحول إلى إيمان بالعمل والانطلاق إلى النهوض. وسوف ترتقي في منتصف الشهر سلم النجاح بهدوء وتفاؤل، وتقف عند كل درجة لتعيد النظر بما أنجزت، وتضع خطة جديدة للتقدم مستفيدا من تجربتك، وربما تواجه بعض الظروف القاسية وتنتصر عليها، ويتحسن وضعك المهني والاجتماعي في نهاية الشهر. كما تتحسن أمورك الحياتية نتيجة عملك المتواصل واستقامتك والدعم الذي تلقاه من أحد الأصدقاء المستثمرين. اليوم الأفضل الخميس، عاطفياً العازب. إذا كنت من مواليد العشرية الأولى من 20 فبراير وإلى 1 من مارس، تكون أمام حوار في موضوع اجتماعي يقربك من شخص تلقاه لأول مرة،
وتشعر أنه من تريد الارتباط به، وتعيش الحب بكل جوانبه، وتعيش بالاطمئنان والهدوء النفسي. أما إذا كنت من مواليد العشرية الثانية من 2 وإلى 11 من مارس، تعيش الفراغ العاطفي وتلهي نفسك بأشياء ليست لها أهمية وتهدر وقتك، ويموت الحب رغم محاولتك المتكررة لإنقاذه، ويعيش حب جديد في نهاية الشهر ينتهي بالارتباط. بينما إذا كنت من مواليد العشرية الثالثة من 12 وإلى 20 من مارس، سوف تترك الأمور العاطفية تسير بشكل عشوائي وبدون تركيز، وتذهب بعيداً بأحلامك، ولكن قد تكون في نهاية الشهر أمام مرحلة عاطفية جديدة خالية من الغش والخداع، وسوف تتخلص من رواسب علاقتك السابقة وتفتح ذراعيك لاستقبال الحب الجديد. المتزوج، علاقة أو قصة من الماضي تربك علاقتك العاطفية مع الشريك. تدارك الأمور بالحكمة كي تعيش الهدوء والاستقرار العاطفي بعد فترة من الشك والغيرة الغير مبررة، وسوف تجد أن العلاقة مع الشريك يسودها الحب والانسجام التام والتخطيط لتحسين الظروف المادية للأسرة. وفي منتصف الشهر تنشغل بحل مسألة تتعلق بأحد أفراد الأسرة أخطأ كثيراً. كن حكيماً وانظر إلى الأمر من زاوية عقلانية. وفي الأسبوع الأخير من الشهر تقدر جهود الشريك وتحترم قيامه بواجباته، ولكنك لا تهتم لمشاعره. امنحه دفء المشاعر وأظهر الحنان كي يتحمس للبقاء بجانبك.